السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرفع الآيات تهاني وتبريكات إلى مقام سامح أصحاب السمو شيخ محمد بن زايد آل نهيان رئيس الدولة، وأخيه الشيخ محمد بن راشد المكتوم نائب رئيس دولة، وإلى حكام دولة الإمارات، وإلى عهود وشعب دولة الإمارات والمقيمين على أرض دولة الإمارات بمناسبة اليوم الوطني للإمارات، وكل عام وأنتم بخير.